يا ليل عاشوراء ليتك لم تكن، فعظيم خطب حل فيك جليل. فيك الحسين يروح فيك مودعان. آل الرسول بعبرة ويقول دم سالما ونفوسنا لك تفتدى. يا أبا عبد الله، وقع لك دم على الحسين. هذه الأيام أيام شهادة مولاتي أم البنين، باب من أبواب الحوائج. إلهي بأم البنين يقضى حوائجكم فردا فردا يا الله. عظيم خطب حل فيك جليل، فيك الحسين يروح فيك مودعا. آل الرسول بعبرتين ويقول دم سالما ونفوسنا لك تفتدى. ما كان يجدي الحمام بديل. وشرادة أم البنين سلام الله عليها قالت امك يا ابو الغيرة تريدك تشيل النعش عباس بيدك. امك يا ابو الغيرة تريدك تشيل النعش عباس بيدك، دفان بيها انت وعضيدك. يا ام البنين ساعد قلبك مولاتي. شرادت من اولادها قالت امك ونين الموت ونت وعتاب لك عباس ودت. بتودى دمعتك ها. الهي بأم البنين يقضى حوائجكم فردا فردا. امك ونين الموت ونت وعتاب لك عباس ودت، ليام كم هاليوم حنت. آخ يا أخ العدها وليد ماتت بهيبة يشيلها يوافي حليبه. حليبه يا عباس لأمه من اجيبه. ايش الحسين يريد عزا؟ العدها ولد ماتت بهيبه، يمه يا يمه يا يمه يشيلها يوافي حليبه، عباس لأمه من اجيبه. بعد يا مولاتي قالت لي يمه يمه اشمح الولد بالنعشيال، لو رادت امه تشد الارحال يمه. اوف يا يما يا يما، اوف يا يما يا يما يا يما. ساعد قلبك مولاتي ام البنين، باب من ابواب الحوائج. وين اصحاب الحوائج هالليله؟ يا بويا يا ما يكون الاربعه يفزعون ليها، يشيعونها ويمشون بيها. قالت كون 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 الأربعة يفزعون ليها، يشيعونها ويمشون بيها. أنا بيها بيها أهل الزود لا تبطى عليها. كل احنا يلا لها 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 كل الباكي الزينب وهل. آي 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 زينب عندما نصبت العزاء في دارها، جاءت أم البنين طرقت الباب. من على الباب؟ قالوا لها أم الأقمار الأربعة أم العباس. أي باب من أبواب الحوائجها. إيش قالت زينب؟ قالت قومن يا الفواطم فكن الباب، عزن شريكتنا بهالمصاب. هاي ام البنين، هاي ام البنين ونسل الاطياب، راحوا لها اولاد اربعه نجاب. يا اريد الكل ويا يلا. ها وين اللي عنده حاجه؟ يا مايله يا مايله يا مايله الدنيا ويا زينب. صار بزينب. ها الله، هذا البيت خدام الحسين وابو زينب رحمة الله عليه خادم الحسين، يستاهل واحد يوقع له دمعها. زينب تقول الحدا يبد مو خوش حدا، يمشي بالنوق عناد على الماي. يدور القاع بيها عاقل، جي يدرب النسوان حفاي. عين قلبك مولاتي. قالت خويا نجدوا عليك ودلقينا، صاح الشمر عباس ويانا. وين وين حرقوا الخيمة وما حجينا. الله، اريد الكل يا يلا. ها هالنوح يا زهرة على من هات نوحي وين وانتك يلا. هالنوح يا زهرة على من هات نوحي، نوحج على المزموم، لو نوحج على حسين. يا الحور قوموا زينوا جنة الفردوس. ليش بالله باكر تجي ليكم جنايز ما لها رؤوس. المنهج جنايزها بيها جنازة وصدرها بالخيل مديوس. جنازة عزيز الله الذبايح بالغاضرية. ما يا ترى الفاقد اخو لحد يلومه. اي والله امير المؤمنين يقول لا خير بميت لا يبكى عليه، لكن من تبكي اسوة بالحسين وقمر العشيرة، وانت فاقد لك اخو، فاقد لك صاحب. الحسين ودع اصحابه. الله يرحم عبد الزهرة ابو زينب. والله اشوف الكل، كل اللي جالسين، كل اللي حاضرين عندهم لو علي ربعه اصدقاء اللي كانوا يقعدون وياه، بعد لا راح تشوفونه، لا راح تقعدون وياه. اقرا هذه الابيات: انا وشك فاقد هسه يتمنى ندق باب القبر ويقوم صاحبنا. صاحبنا يا صاحبي، صاحبنا نذب عيوننا ذبة الله والخير، مشتاقين خويا اشتاقنا. ابو زينب خويا ما تقعد ترى متنا يا متنا يا يابا يا يابا يا ابويا. ابو زينب يا صاحبي يا صاحبي يا ابو المحنة وعيون ابو فاضل تعبنا. شو تقول له ربعه؟ قل له يا ما قعدنا يا ما قعدنا يا ام حلوات، ترى شلون الاخو بالمقبره يبات. اي والله اريد اجاب لك واقعد وحاكيك، اقل المقبره ما لايق عليك. شو تقولوا له بالله يا ربعه اللي كانوا يقعدون وياه، اللي كانوا يسولفون وياه والشباب ظلموا هالابياتها. سويت لك بينا دهيره يا واحد حسابك عشيره، وإلى يبكون اللي يموت نخلي غيره، يا وحشتك ترست الديره. اي والله وكل صاحب صاحبها صاحب نشبها يستاهل واحد يبكي عليها. وإله يا صاحبنا اللي يحبنا ويمر بينا يا بينا بينا حنين يكلف بروحه ويجينا يا يابا يا ابويا. وإله يا صدق يا اخويا خربت هالسنين، نايم بالتراب وغمض عينه. شو تقولوا له يا ربعه يا صاحبي؟ جوا التراب حاجيني شلونك يا صاحبي، دفنون رايد من يدفنونه خويا، بعد لا راح اشوفك واقعد وياك يا ابو كلمة هل ما اشوفك شلون. آي آي بعد شو تقول له بالله؟ قل له خويا مايا تونا اردح بصويح بومات عرضا حوايجنا العزيزات. انا يا ما انا كون الحدر متروس شوغات، ناخذ غموس ويموم ونبايات. يا ماي يا ماي عيني ربعك بتشاوي، يا ماي عيني. اي والله الله يساعدكم، والله الله يكون بعونكم. ها بعد ما راح تشوفون اخوانا جيرانا عمامه ربعه. يا انا والله الاخ لو ما تشده، انا وش حال كون بنيات عنده يا ابويا. البنية عزيزة عند ابوها يا ناس، البنية مدللة عند ابوها. والله سامحونا بهالبيت والله. شو تقولوا لها؟ شو تقولوا لاخوانا؟ اخويا يسلمن عليك بنياتك يا اخويا، يسلمن عليك. بنياتك بنياتك يا اخويا يسلمن عليك عليك. من ينجاب طاريك يبجن ترى، من ينجاب طاريك. اوصيك يا اخويا وصية ببنيات لو نجدن علي. شنو يقولهن بالله؟ شو يقول لاخوها؟ اوصيك يا اخويا وصية ببنيات لو نجدن علي، قلوا لهن ما من جيه. اللي عندها ابو تشكل ابوها، ها اللي ما عندها ابو شلون بالله؟ ها شو يقول له بالله؟ تقول له ابويا الماين الماين اروح واشكي همي، تمنيت ابوي اليوم يمي. اعيدها خادم خادم. ولا يا اوصيك يا اخويا وصية، اخويا ببنيات لو نجدن علي. والله تكسر الخاطر. انا قلولن قلولن ما من جيه. لا عليك، اذا عندك بنيه عينك عليها ابويا. انا بدي اسالك بالله، اللي عندك بنيه شايف من تطلع تروح تسافر وترجع شلون تتلقاك؟ ابويا مشتاقت لك، ابويا صار ايام ما شايفتك. ها كيف اللي يتركها ابوها؟ اي والله الله يكون بعونكم. وصيك يا اخويا وصية ببنيات لو نجدن علي. شنو قلهن؟ قلوا لهن ما من جيه. اوصيك يا اخويا نبيهين، لو عنك رحت عينك عليهن. انا معذور ما اقدر اجيه، يا ماي عيني مشتاق لك يا ماي عيني. لا حد يقل شلونك انا شلوني شلون والله، انا فاقد صديق ورايحات عيوني. خايب تعبان عبد خويا تعبان، مهموم وعليل ومالوم، بصور ركينه ومون ويقعدوني. يا ماي يا ماي العيون مشتاق لك، يا ماي العيون يا اخويا. بعد والله ها، اي والله ها، القصيدة لاخوانا، اي والله ها، لاخو حزام الظهر ها. آيه يا اهل الرحم بس سمعوا صوتي، قطعوا الهوى وطون اخوتي. اي والله صيح يا اخويا يا صاحبي يا اخويا والله. يا اهل الرحم يا اهل الرحم بس سمعوا صوتي، قطعوا الهوى وطون اخوتي. أنا يا ربي بس هاي دعوتي، قبل الإعزاز يصير موتي. شلون أيام قضيت وياك؟ أنا كنا نتقابل فرد ماعون، هسه نتقابل وانت مدفون. فوق القبر ذبوها العيون، خرصت بعد لا ما يسيرون يا ابن امي. والكم كتن صويح بو غايب، والكم الشاب يتعب الشاب. الله ولحد قلبه عطاب، لا حاطين على القبر باياب. قل لعزاز قلبك يلا ها، يا لي عزاز يا لي عزاز، مسيت العافية عليكم يا لي. يا أيام حلوات أيام حلوات خويا، يا ما قضينا أيام حلوات يا ابن أمي. اي والله. بناتك والبنات على الأم حنايا، احنا ما يا نور عيني يا نور عيني، مشتاق لك يا نور عيني. بعد والله انا يا ما يا خويا ويلحقونا اندهرنا اندفنت الخوة، وعلم الطين شارب للنجف نزوة. تعالوا وشوف ربعك صايرين تراب، يا اول طلعة منك هاي مو حلوة يا اخويا. وعلي وعلي كل ساعة ينشق ثوب زلمة عليك، ما نقدر فراقك هي يا قوة. شنو منيتك خويا لو طايحة الدنيا علي، ولا دافنك باثنين ايدي. لو طايحة الدنيا علي، ولا دافنك باثنين ايدي. بنياتك والله خطية يا ابويا. عطل الجنازة مو وقتها، خايب اخوانك موتتها. عطل الجنازة مو وقتها يا خايب اخوانك موتته. شلون والله يا شايل التابوت بهداي، مو وصله من جبد شلته يا ابن امي. يا والله ندمة، الله اسمع، والله ندمة والله ندمة، الموت يتعنى العجيد وياخذه ويضيع اسمه. والله ندمان، والله ندمان، ياخذ الزين بعمامه وبالهضم يفزع بمه، والله ندمان. المال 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 اخوان بزمانه ينكسر ما طاب عظمه، والله ندمه، والله ندمه. شي يقولوا له ربعه؟ انا اللي مضيع صديق لون خيتي يبيع حدمه. آه آه يا قبر حاكي للابو شنه اللي يدور بباله، هم بعد عينه على الدرب لو قلبه يم عياله. قله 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 السلام من الاهل والعايشين بجاله. أنا كون الأبو يتعوض بمال، كون الأخ يتعوض بمال، جا عوضيته بكل العيال يا أبويا. أنا بدون الأخو الظل شلة الحال. شي يقول للربعة؟ هاي ربعي سولفوا لأخباركم، وهاي صار ايام ماكو وياكم، ربع عذرون اذا اذيتكم، بهاي الايام اش كثر بجيتكم. شو تذكرون بالله؟ ربع تذكرون من كنا سوا، نكشخ ونطلع ويحسدنا الهوى. يا ربعي القبر ضيق والحزن غطاني، علي ايش مسوين هسه اخواني يا ابويا؟ ايش بقى منه؟ بقت بس صور الصحباني، انا بنت تبكي ورا الباب الثاني يا ابويا. انا ويلا ويلا ويلاه من ضيم علي، شال الاخ ما من لجيه يا ابويا. انا ما يا اقرا هذه القصيده من كلمات الشاعر السيد علي مالك الموسى ومن اهالي الناصريه، ولكل من ودع عزيز على قلبه، اللي فاقد له صاحب، اللي فاقد له اخو، اللي يشتاق العزيز قلبه. هاي امنية كل واحد ملجوم، كل واحد فاقد له عزيز. صورة صاحبك، صورة صاحبك طلعها واشبقها، إذا مشتاق قلبك راح يحرقها. الهوى موجود يا أخي النفس ليش يضيع، ثار الزلم بس الزلم تخنقه. والكمال طم روح صديق وراح، لازم وادمي بالموت رافقها، ابكي الزلم تبكي الغربة وحلوين، والكم شوخت الصحبان ضايقة. آه يا آه. ودع الوداع الاخير، شو تقول له؟ الله وياك، الله وياك يا ابو ملقى الحلو، تشاوينا ملقايا. الله وياك خويا، لا لحقت اشوفك واقعد وياك. الله وياك، الله وياك خويا، اروح للقبر من ولو انخاك. الله وياك، الله وياك، بعد لا راح اشوفك واقعدي وياك. الله وياك ودعتك الله يا ضوء العين، صواب اليوجعك وين وين حرامات راحت ذيك قعدتنا، حرامات كلش عزيزات، هدومك والصور كلش عزيزة. أوه يا خولي أخوي، شوف الحسين لما ودع العباس، أخي عباس نور عيني يا قمر العشيرة. قعد الحسين يم العباس، تدري ايش قال له؟ أنا ترجاك خويا لا تجالع، قلبي من مجان عليك طالع، محنة وطيب يا عباس زارع، أخويا انكسر ظهرك عضيدك طاح، هي الدنيا هيك بنادم تكسره، شلون بالله؟ بدليل ومن رأت عباس ويا حسين، ردت للحسين وطقته بظهره. يا مايلة يا مايلة يا مايلة يا مايلة يا مايلة يا مايلة الدنيا ويا زينة. الحسين لقضاء الحوائج، يلا حتى نقرأ الدعاء الكل وياي. حسين يا حسين، اللي عنده حاجة يصيح حسين يا حسين يا حسين. إنا لله وإنا إليه راجعون. إلهي وسيدي ومولاي ومعتمدي ورجائي، إلهي فرج عنا يا الله، شافي وعافي كل مريض يا الله، اقضي حاجة كل محتاج يا الله. إلهي اقضي حوائجنا، شافي مرضانا يا الله. إلى أرواح المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، شهداء العراق كافة، خدام الإمام الحسين، روح من اجتمعنا من أجل رحم الله من يقرأ الفاتحة مع الصلوات. أحسن.